يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الشر وصرف النار الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار. الحمد لله آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا آمين. اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا وشفينا محمد آمين. اللهم اوصل بل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم هذه آمين. رحمة واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة آمين. ومقبولة ومرضية أولا منا إلى حضرة الروح نبينا وحبيبنا وشفينا وسيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين وشفيع المذنبين آمين. ويا أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة الله المقربين بصحابة البدريين آمين. والخيبريين تبوكين الهنينين في بقية صحابتهم كلهم أجمعين آمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأقربائنا آمين. وإلى حضرة من دفن هذا المقبرة خاصة آمين. على كل شيء قدير آمين. اللهم رحم يا ربي عربتنا وعربته آمين. وعيس وحشتنا ووحشته آمين. روحتنا وروحته آمين. وعيس كربتنا وكربته آمين. يغفر محلتنا ومحلته آمين. ورفع درجتنا ودرجته آمين. لنا وله وليا وبنا وبه حفيا آمين. اللهم اجعل قبورنا وقبره روضة من رياض الجنة آمين. ولا تجعل قبورنا وقبره حفرة من نفر النيران آمين. اللهم اجعلنا وإياه من أهل الجنة آمين. ولا تجعلنا ولا إياه من أهل النار آمين. اللهم اجمع بيننا وبينه في دار جناتك النعيم آمين. الذين أنعمت عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين آمين. اللهم اغفر له وارحمه آمين. اللهم اغفر له وارحمه آمين. اللهم اغفر له وارحمه آمين. وارفع عنه وعافه آمين. نزله ووسع مدخله آمين. نزله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا آمين. ونكى الثوب الأبيض من الدنس وابدله دارا خيرا من داره.